لو ولادك بيعملوا حاجات زي التردد أو الكسل أو العصبية أو بيهرب حتى من المسؤولية، ممكن تكون انت السبب. اهالي كتير بيلوموا الطفل، لكن الحقيقة انهم بيشوفوا صورتهم في تصرفاته. انا مريم، والنهاردة هنتكلم عن ازاي نفهم الرسالة اللي ولادنا بيدوها لنا من غير ما نتهم. في 3 انواع من الاباء. النوع الاول اللي ما بيعترفوش انهم بيغلطوا، كل واحد بيقول انا كامل، وكل ما بيشوفوا غلط في ولادهم بيزعقوا عليه. النوع التاني اللي بيسامح نفسه وبيقول ماشي انا غلطان، بس مش بيعمل حاجة علشان يغير من نفسه. النوع التالت اللي بيقول انا عندي مشكلة وهحاول اصلحها. دول القدوة اللي ولادهم بيتعلموا منهم. الطفل زي المراية، لو شفت فيه غلط دور في نفسك او في شريكك. لو ابنك عصبي اسألي نفسك، هل انا بتعصب قدامه؟ هل باباه بيتعصب قدامه او بيتعصب بسرعة؟ الوعي ده اللي هيساعدك تصلح اخطائك، وهتلاقي ولادك بيصلحوا من نفسهم. ما تخافوش، التغيير سهل. لو بدأت تراقب تصرفاتك وتعدل فيها هتلاقي ولادك بيتغيروا من غير ما تطلب منهم. ما تنسوش محدش كامل، لكن الجمال اننا بنحاول. قولولنا في الكومنتات انت من اي نوع من الاباء، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة.